نعيش وإياكم دقة 68 من بداية الجولة الثانية. دائما النتيجة 0 لمثله بين فريقين بالربح في محاولات مريرة طويلة في اتجاه العلاوي، وتدخل السليماني في آخر لحظة أمام قناص كبير يعتبر من أبرز اللاعبين الذين يجيدون التسجيل بضربات رأسية. شاهدنا ذلك رفقة فريق الجيش الملكي. لاحظوا معي تمريرة جميلة مليمترية في اتجاه اللاعب العلوي، ولكن السليماني اللاعب الدولي المغربي يتدخل لإبعاد الكرة للزاوية. حذري من الضربات الثابتة دائما ما تكون خطيرة، خاصة في لقاءات بهذا الشكل. تمريرة جول! بن كجان يضع الكرة في الشباك ويشعل مدرجات فريق الوداد البيضاوي. لاحظوا هيستيريا بالمدرجات الحمراء، وجماهير الرجاء تقول كان يجب التدخل في هذه الكرة. بالطبع من هو المدافع المسؤول عن ترك بن كجان حرا طليقا حتى يودع الكرة في الشباك؟ بن كجان الذي لازم كرسي الاحتياط لمباريات عديدة يبرهن ويقول لفخر الدين رشحي: أنا جدير بحمل القميص، أسجل هدف في أغلى المقابلات التي يمكن أن يسجل فيها لاعب هدف، وهي مقابلة الديربي. نشاهد الإعادة، تمريرة جميلة وضربة رأسية بديعة لم تترك أي حد للجرموني. من المسؤول؟ أظن كوكو هو المتأخر. إذا مرة أخرى دليل على أن النقطة السوداء بفريق الرجاء البيضاوي هي الكرات الثابتة التي تكون نحو رأس اللاعبين أو المهاجمين. شاهدنا ذلك في العديد من المباريات حيث تلقى فريق الرجاء البيضاوي العديد من الأهداف بهذه الطريقة. إذا سنشاهد ردة فعل فريق الرجاء البيضاوي بعد مرور حوالي 70 دقيقة على بداية الجولة الثانية. تمريرة وتدخل الدفاع، لم يكن هناك وجود لأي خطأ. محمد بن رابح وسط صيحات وأهازيج فريق أو جمهور فريق الوداد البيضاوي أجدوا في اتجاه لاعب بن رابح في محاولة للمراوغة، ولكن تدخل الدفاع. الكرة الآن في هجوم مرتد سريع، تمريرة طويلة في اتجاه حسن طير وتدخل لم يغري يتدخل ويسقط الأرض. هل هي محاولة لإضاعة بعد الثوان أم أنه يريد امتصاص حماس لاعبي فريق الرجاء البيضاوي بعد تسجيل الفريق الأحمر لأولى الأهداف؟ ومن خلال الإعادة يتضح بأن كان هناك احتكاك صغير ما بين حسن طير والمياغري، ولكنه لا يستوجب دخول طبيب الفريق، وبالتالي ستستمر المقابلة. تغيير خروج حسن الصوري ودخول محمد بن رابح في محاولة من محمد فخير لضخ دماء جديدة بفريق الرجاء البيضاوي. إن المخرج يعطينا مرة أخرى إعادة للهدف الجميل لبن كجان. هذا يوضح بجلاء الفراغ المهول الذي كان في دفاع فريق الرجاء البيضاوي. إذا نعود إلى اللقاء، الدقيقة 75، الضغط يزداد على أنصار ولاعبي الرجاء. المياغري في محاولة لتضييع بعد الثواني، ويونس المنقري يستعد للدخول من أجل تعزيز الكتيبة الودادية التي بدون شك ستحاول الحفاظ على هذه النتيجة التي ستهديها بدون شك 3 نقاط. الكرة الآن في اتجاه اللاعب المهدوفي في اتجاه كوكو ينطلق كالسهم في اتجاه اللاعب الصالحي او متولي تمريره في العمق في اتجاه اللاعب حسن طير كيحاول انه يتوغل، ولكن هناك جدار دفاعي متماسك لفريق الوداد البيضاوي يحول دون وصول الكرة الى مهاجمي فريق الرجاء البيضاوي. الان منقري سيدخل، لا الكرة تلعب في اتجاه اللاعب حسن طير في اتجاه اللاعب بن رابح. مرة اخرى بن رابح عنده الكرة، محاولة خطيرة وتدخل اللاعب الودادي، اظنه بن رابح الاخ. بالفعل محمد بن رابح يتدخل في حق عبد المولى بن رابح ويهديه ضربة خطأ على مشارف مربع عمليات فريق الوداد البيضاوي. ضربة خطأ خطيرة. مقابلات بهذا الشكل، مقابلة الديربي تحسم في جزئيات بسيطة، ومن بين هذه الجزئيات هي ضربة الأخطاء، ضربة الجزاء أو الركنيات. فريق الوداد سجل عن طريق ضربة ركنية، فهل سيتمكن فريق الرجاء البيضاوي من تسجيل هدف عن طريق ضربة ثابتة؟ إذا كل المؤشرات تشير إلى أن ضربة الخطأ ستكون خطيرة على مرمى المياغري الذي يحاول أن يرص جدار الصد الذي يتكون من لاعب واحد فقط. غريبة هذا الأمر هذا، وخاصة أن حسن الطير سبق له وقع هدف في مرمى المياغري خلال لقاء الذهاب. تمريرة
حسن الطير عريس الديربيين، ديربي الذهاب، سجل هدف بنفس الطريقة على المياغري ويعيد الكروة في ديربي الإياب بعدما غادر عدد كبير من جماهير الرجاء مدرجات الفريق ظنا منهم بأن فريق الرجاء البيضاوي لن يعود في النتيجة. حسن الطير يكذب كل تلك الأقاويل ويودع كرة ولا أروع ولا أجمل في شباك أبرز حراس البطولة الوطنية نادر المياغري. طبعا نادر المياغري لم يتمكن من التقاط الكرة لأنها كانت يعني مركزة بشكل كبير. لاحظوا يعني جميلة جدا، يعني حتى لو شاهدنا 10 مرات بالإعادة فسوف نستمتع بهذا الهدف. إذا حسن الطير يعيد اللقاء إلى نقطة الصفر، إعادة مرة أخرى. أظن أن المخرج أعجب كذلك بهدف حسن الطير. وإذا كان هدف الوداد قد سجل بعد خطأ مهول في دفاع فريق الرجاء البيضاوي، فمسؤولية هدف التعادل يتحملها بدون شك نادر المياغري الذي لم يضع حائط للصد بالطريقة المناسبة، خاصة وأن اللاعب الذي كان سيسدد ضربة الخطأ لاعب يجيد تسديد ضربات الخطأ.